محمد صلى الله عليه وسلم. قراءة حديثة في سيرة رسول النور والسلام، الدكتور حسين غباش. من المعروف أن لكل أنبياء الله ورسله معجزاتهم، يبقى أن الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم بالنسبة إلينا هو نفسه المعجزة الربانية الكبرى، ولا يحتاج إلى معجزات تضاف إلى فضله، بيد أن معجزتين لا تزالان فاعلتين ومؤثرتين في حياة الإنسان. أولا، القرآن الكريم، هذا الكتاب المدهش الذي يقرأه المسلم طوال حياته ولا يمل قراءته، بل كلما قرأه استمتع بقراءته أكثر، ولا يزال يشعر بتلك الرهبة والقشعريرة التي شعر بها عندما قرأه لأول مرة. ويدرك القارئ شعوريا أن القرآن الذي نزل قبل 1400 سنة لا يزال وحيا يوحى، وكلما تطهر قلب الإنسان وتعمق إيمانه باح له القرآن بأسراره أكثر وبانت كنوزه. أما المعجزة الثانية فهي قدرة النبي صلى الله عليه وسلم على إحياء أمة من لا شيء، هي قدرته المدهشة على إحياء هذا المجتمع القبلي الذي لم تتوافر فيه أي من مقومات المجتمع أو شروطه، ناهيك عن شروط الأمة، وتحويله إلى خير أمة أخرجت للناس. كيف استطاع هذا النبي الأمي أن يخلق من هذه القبائل المتخلفة الجاهلة العابدة للأصنام الممزقة في غضون 20 عاما فقط أن يوجد خير أمة أخرجت للناس وجعل منها شعوبا فاضلة؟ أوليست تلك أكبر معجزة في التاريخ البشري؟ فضلا عن ذلك، الإسلام دين وحضارة إنسانية متكاملة يعلو فيها الروحي والقيمي والأخلاقي، كما يعلو فيها التسامح والمحبة، وهو أيضا ثقافة قائمة على تشريعات وقوانين متكاملة نابعة من روح العدل الإلهي تعنى بحياة الفرد كما المجتمع والدولة. وهكذا أرسى الرسول صلى الله عليه وسلم الأسس الثابتة لحضارة إسلامية مترامية الأطراف قامت على العلم والعقل والأخلاق واحترام الآخر، ولا تسعى إلا للسلام والخير للبشرية، ولتتمكن بذلك من تحقيق إرادة الله على الأرض، وتكون الأمة الإسلامية الواسعة بكل جنسياتها وأعراقها وألوانها خير أمة أخرجت للناس. وحسبنا التأكيد هنا أننا نتحدث عن الإسلام المحمدي السمح، لا الإسلام المذهبي الضيق أو الإسلام السياسي بكل فروعه وأشكاله، لأنها تتعارض مع جوهر الإسلام المحمدي، ولأن الإسلام المذهبي بكونه منغلقا على ذاته فكرا أو ممارسة لا يمكنه بحال بناء حضارة من أهم شروطها الانفتاح والتسامح. ومن المنطقي الاعتقاد أن الإسلام المذهبي هو النقيض الطبيعي لمعنى الحضارة وجوهرها. فضلا عن ذلك، تحمل السيرة رسالة رحمة لإنقاذ الإنسانية من الضياع والهلاك المحتوم. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، كما تحمل كل مسلم حقيقي واع ومستنير القلب رسالة مجبولة بالتسامح واحترام الآخر، لأن الآخر هو أيضا خلقه الله على صورته. وغني عن القول إن قراءة السيرة النبوية واتباعها واجبة على المسلم وضرورية على المستويين الروحي والمعنوي، فهي دليلنا إلى الإيمان الحق، إلى الخير الحق وإلى الفلاح، دليلنا للانتصار على النفس الأمارة بالسوء، النفس الخبيثة، وتزكيتها لتكون النفس الراضية والمرضية التي يدعوها الله إلى جناته. ويمكن الجزم بأنه لن يعود المسلم واعيا ولا قادرا على حمل رسالته الربانية الحضارية للبشرية كما كان إن لم يتزكى بدروس السيرة النبوية ويحولها إلى حالة وجدانية.
ولن يفلح المسلم إن لم يتخذ من حياة الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم أسوة له نصا وروحا. وتجدر الإشارة إلى أننا لم نخصص فصلا خاصا لأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وصفاته، ذلك لأن تزكية الله لرسوله أتت من سمائه السابعة بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم، فشهادة السماء أبلغ تعبير من أي كتابة. ومن يتأمل السيرة جيدا يجد أن كل حياة النبي صلى الله عليه وسلم في كل مراحلها وتفاصيلها هي كناية عن مسار تجسدت فيه كل صنوف الأخلاق الربانية. بل واللافت حقا هو تلك الدقة المدهشة في التعبير، فلم ينطق صلى الله عليه وسلم طوال حياته منذ ولادته إلا بالكلمة الطيبة المعبرة الدقيقة والخالية من أي زيادة أو نقصان. وهنا ربما يجب علينا المرور على بعض نماذج من شهادات المفكرين والمبدعين والكتاب غير العرب أو المسلمين المبهورين بالنبي صلى الله عليه وسلم وشريعته. وأولهم شاعر ألمانيا العظيم غوته، الذي قال: كلما قرأت القرآن شعرت أن روحي تهتز داخل جسمي. وأضاف: لقد بحثت في التاريخ عن مثل أعلى للإنسان فوجدته في النبي العربي. وقال فيلسوف فرنسا لامارتين: إن أعظم حدث في حياتي هو أنني درست حياة رسول الله محمد دراسة وافية، وأدركت ما فيها من عظمة وخلود. وقال كاتب روسيا الكبير تولستوي: أنا واحد من المبهورين بالنبي محمد، وشريعته ستسود العالم لانسجامها مع العقل والحكمة. وختاما سنلقي الضوء على تلك الصفات المحمدية المشرقة خلال تتبعنا لأحداث السيرة. وسيمثل دخوله صلى الله عليه وسلم إلى مكة المكرمة في الفصل الأخير من السيرة التجسيد المطلق للأخلاق والتسامح والنبل النبوي في أعلى صوره. سنقف عند فتح مكة المكرمة في السنة 8 للهجرة، ثم نختم بحجة الوداع وإشهاده لصحابته بأنه أدى الرسالة التي بعثه الله بها وأتم مكارم الأخلاق.